تعرف بأن في ذكر لو قلته باليوم مرة واحدة راح تغفر جميع ذنوبك؟ إيش هي؟ يقول النبي عليه الصلاة والسلام: من قال أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه غفر له وإن كان مارا من الزحف. يا الله، يعني متخيلين هذا الذكر البسيط اللي ما ياخذ منك أقل من 5 ثواني يغفر كل ذنوبك. ارسل المقطع لأي شخص تحبه وتعزه، وتذكر بأن الدال على الخير كفاعله. خلك فاهم